السلام عليكم اخواني الكرام، مرحبا بكم في قناة الكتروتيب. كيف ما عودناكم دائما مع الجديد والحصري، وحبينا اليوم نشاركوا معكم هذا الجهاز الجديد من شركة كوبرا. كوبرا كيف ما عودتنا دائما بالجديد، اليوم معنا هذا الجهاز من شركة كوبرا بالاندرويد ال officiel original 100%، original 100% بحال الشكل ديال ميكول وشيومي. ال original 100%. المميزات ديالو انه كيدعم لك جميع التطبيقات الرسمية بحال شاهد، نتفليكس، يعني جميع التطبيقات الرسمية كيدعمهم لك وكتستاليهم وكتفرج فيهم بواحد ال qualité اللي واعرة. هذا الجهاز كيجينا بجوجل، بنظام جوجل تي في، وكيجينا ب 2 جيجا في la RAM و 32 في stockage. ال processeur ديالو اللي هو املوجيك، يعني processeur قوي ومعروف في الاجهزة ديال الاندرويد ال officiel، املوجيك ال S 905 Y 4. الصورة ديال 4K شي حاجة qualité اللهم بارك. غادي نخدموه في التلفازه وغادي نشوفوا المميزات ديال هذا الجهاز. بعدا نفتحوا العلبة ونشوفوا الجهاز ديالنا كيفاش كيجي. هنا بمنفذ ديال الكابل ديال ال chargeur ديالو ب 12 فولت، ماشي 5 فولت، 12 فولت. وكيجي بال HDMI، câble HDMI كيدعم حتى 4K، câble انترنت كيدعم حتى 100 ميجا، وبلاصه ال optical في حاله كنتو بتبرونشيه مع شي home cinéma. كيجيب جوج ديال ال USB. ال télécommande كما كتشوفوا بحال الشكل ديال ميكور، يعني télécommande بلوتوث الغنية عن التعريف، télécommande صحيحه زوينة. ال chargeur ديالو 12 فولت، HDMI اللي هو هذا شي حاجة qualité اللهم بارك. كما كتشوفوا معايا سلس خفيف، سهل الاستعمال. و télécommande vocale، télécommande ديالو بلوتوث vocale، كيمكن لك تخدم فيه جميع التطبيقات كما قلنا الرسمية بنظام جوجل تي في. سريع خفيف. غنديروا ليه واحد التجربة سريعة وتشوفوا الجهاز كيفاش كيخدم. مثلا نتفليكس كما كتشوفوا معايا سريع خفيف الاستخدام، كذلك يمكن لك تخدم فيه الافلام، جميع الافلام، تخدم فيه الاشتراكات، يعني خفيف سريع. اليوتيوب بتقنية 4K، الصورة qualité اللهم بارك، يعني تقنية 4K شي حاجة qualité، كيدعم 4K بواحد ال qualité اللي واعرة، كيعطيك الصورة الناضية بحال الشكل ديال ميكول، بحال الشكل ديال شاومي وجميع الأجهزة اللي كتكون officiel. بالنسبة للسرعة ديال التنقل بين التطبيقات كتحرك بواحد السلاسة وبواحد السرعة. كيمكن لك كذلك تخدم الألعاب، يعني إلا عندك دراري صغار وبغيتي تخدم لهم الألعاب بحال هاد الشكل، كيمكن لك تخدم فيهم الألعاب وتتحكم من خلال ال télécommande اولا من خلال المانيطا ديال البلاي 4 اولا البلاي 3. كتركب ليها المانيطا ديال البلاي 4 اولا البلاي 3 بلوتوث وكتحكم فيها على هاد الشكل، كتستمتع بالالعاب. يعني جهاز وفي نفس الوقت بلاي ديال الالعاب، تفرج ومتع ولادك بالالعاب. واحد ال qualité اللي واعرة وسريع في الاستخدام كما كتشوفوا معايا. جربنا فيه الالعاب، جربنا فيه كذلك الاشتراكات، يعني سريع خفيف اللهم بارك. اللي زوين في ال processeur ديال املوجيك انه كيتمتع بواحد السلاسة والتنقل بين التطبيقات، وكيمكن لك تستالي فيه العديد من التطبيقات بدون تشنج او لا blocage. الجميل في الجهاز انك كتحكم فيه كما بغيتي بواحد السلاسة وواحد الخفة اللي زوينة كما كتشوفوا. هي نهاية الشرح. كما كتشوفوا معايا الجهاز ديالنا راه متوفر عندنا في المتجر فقط 700 درهم، ومعاه عام ديال الاشتراك كنعطيو لك فابور من عندنا، ومعاه التوصيل كذلك فابور. يعني الا بغيتي تواصل معنا في الواتساب وغادي نصيفطوه لك ان شاء الله حتى توصلك عاد كتخلص. كان هذا هو الشرح، وكنتمنى ان شاء الله نتلاقاو في شرح جديد مع جهاز جديد.